والله فرق بين السماء والارض، استغفر الله، ماكو اي شبه. حرام، انا اكو امور تجي ببالي اقول ها شلون كانت تصير. جابت العيد نادي، جابت العيد، اجى العيد، اجى العيد، اجى العيد لابس معاك. يعني من شفت، انا صراحة ما كنت اعرف، بس من شفت هذا السؤال الوحيد، هذا هنا وصاخه اعرف السؤال الوحيد اللي جبالي، قلت شلون يعني ما شلون. واني ملشومه قبلك، فدوم افكر بهذا السؤال، واني هم هيجي كنت خرب حظي. أوف. خرب يوم شلون. اي والله صدق، قول لروحي شي بالقران، خل اقول لروحي قبل لا اقول لهم، وانا مثلك اللي كمت هيك بوري هالكبره، هم كان يا اللي يشوفني يسال هذا السؤال، اقسم بالله يا يشوفني الله يبعده ويسعده يسالني هذا السؤال، بناتي شاورني باذني.